أعزائي التلاميذ، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم العلوم. هذا الفيديو إن شاء الله غنخصوه لواحد التمرين غيكون شامل إن شاء الله في الدرس ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف، الموجات الميكانيكية الدورية. نبداو على بركة الله. قراءة المعطيات. La figure ci-dessous représente la propagation d'une onde le long d'une corde. Elle représente l'aspect de la corde à l'instant t est égal 40 millisecondes. يعني هنايا شنو بغاو يقولوا لنا؟ قالوا لنا ان هاد الصورة هذه اللي قدامنا كتمثل لنا واحد الموجة اللي كتنتشر على حبل، وهاد الصورة بالضبط يعني تخادت في لو طون 40 ملي سكوند، يعني 0.04 ثانية صورنا هاد الصورة هذه. Sachant que la perturbation commence à partir d'une source S à l'instant T0 est égal 0 seconde، يعني la source يعني هو l'origine arbitraire du temps، يعني هو t est égal 0. متما بدينا الحساب ديال الوقت. السؤال الأول définir une onde mécanique progressive. السؤال الثاني quelle est la nature de l'onde? Justifiez votre réponse. السؤال الثالث déterminer à l'instant t les points qui se dirigeront vers le bas ainsi que ceux se dirigeront vers le haut. السؤال الرابع calculer V la célérité de l'onde le long de la corde. السؤال الخامس pendant quelle durée delta t un point de la corde est-il affecté par le passage de la perturbation. السؤال السادس à quel instant s'arrête le point M. السؤال السابع à quel instant l'onde arrive au point N tel que Nm est égal 20 cm. السؤال الثامن représenter graphiquement l'aspect de la corde à l'instant t est égal 10 millisecondes. وآخر سؤال غيكون déterminer parmi les propositions suivantes la ou les relations entre l'élongation du point M et celle de la source. إذن نبداو على بركة الله بالجواب. نجاوبوا على السؤال الأول شنو هو la définition d'une onde mécanique progressive. كنا درناها هي أول حاجة في الدرس، يعني في الدرس في الفيديو ديال الدرس راه درناها هي أول حاجة. Une onde mécanique خصها ضروري تحفظ et le phénomène de propagation d'une perturbation. في الدرس راه شرحنا حتى شنو هي perturbation dans un milieu matériel élastique avec transport d'énergie mais sans transport de la matière. يعني ضروري بعد هاد الموجات كان باش نشيروا لهاد القضيه هذه ضروري الموجه خصها تكون في ان ميليو ماتيريال الاستيك. شنو كتعني الاستيك؟ يعني شي حاجه اللي كيمكن لها، يعني كيفاش كنقولوا مرنه، خص ضروري شي حاجه تكون مرنه. مثلا ما يمكنش الموجه تنتشر في واحد القطعه ديال الخشب ولا قطعه ديال الحديد، خص ضروري تكون شي حاجه مرنه، يعني كتحرك بحال الماء بحال الهواء بحال شي حبل بحال المهم شي حاجه خصها تكون مرنه، يعني ان ميليو ماتيريال الاستيك. Remarque, lorsque l'onde mécanique se transmet de proche en proche, on dit que l'onde mécanique est progressive. يعني ملي كتمشي الموجه راه ما كتنقصش، داكشي علاش كنسميوها بروغريسيف، يعني متواليه، يعني كاين واحد التوالي في النقط، يعني الموجه كتنتشر من نقطه للنقطه اللي لاصقه فيها، يعني ماشي الموجه غتنتشر هنا مثلا في هذا المكان هذا ديال من 1 سنتيمتر غتنتشر لنا الموجه هنا وغتنقص وتجي هنا، لا ضروري تدوز على هاد النقط هادو كاملين، داكشي علاش كنسميوها اوند ميكانيك بروغريسيف. يعني هذا الفيديو هذا لاحظوا ان الموجه غدوز في هاد النقاط كاملين، يعني ماشي غتبدا هنا وتنقز للتالي، لا داكشي علاش كنسميوها بروغريسيف باش تفهموا شنو كتعني لو مو بروغريسيف. السؤال الثاني quelle est la nature de l'onde، يعني شنو هو الطبيعه ديال هاد الموجه. جوستيفي فوتر ريبونس. شنو هما الانواع ديال الموجات اللي كنا قرينا بالدرس؟ قرينا موجه يعني اوند ترانسفيرسال وقرينا لونجيتيدونال. هذه شنو غتكون؟ يعني خصكم تجاوبوا بوحدكم. يعني هنايا هذا هو الجواب، ها هو c'est une onde mécanique progressive transversale unidimensionnelle. هذا هو لا ناتور د هاد لوند هذه. هاد لي مو هذه كل وحده حنا غنقولوا علاش غنقولوا، يعني حتى هادشي راه داخل في الجواب. غتقول c'est une onde mécanique car elle nécessite un milieu matériel، يعني لا كورد في هذه الحاله لو ميليو ماتيريال ديالنا هو لا كورد بور سو بروباجي. صافي مزيان. بروغريسيف سي اون اوند بروغريسيف علاش؟ عاوتاني puisqu'elle se propage et s'éloigne de la source، يعني بروغريسيف يعني دو بروش ان بروش كما قلنا قبيلات، يعني متواليه. ترانسفيرسال علاش فوقاش كنقولوا الموجه ترانسفيرسال؟ قلنا فاش كتكون لا ديريكسيون ديال perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation car la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation de l'onde.
unidimensionnelle car sa propagation s'effectue suivant une seule direction. حيث هنايا في هاد unidimensionnel كنا قرينا 3 cas possibles. مفهوم؟ يعني قلنا unidimensionnel كاين دي زوند unidimensionnel وكاين bidimensionnel وكاين tridimensionnel. صافي. إذن هو الموجة فوق قلنا لاكورد هي هادي لو ديبلاسمون هو يعني هادي لا ديريكسيون دو ديبلاسمون est perpendiculaire à le sens de propagation la direction de propagation. Troisièmement, السؤال الثالث déterminer à l'instant T les points qui se dirigeront vers le bas ainsi que ceux se dirigeront vers le haut. يعني شنو خصنا نحددو في هذيك الموجة نحددو في ديك الرسم ديالنا النقاط اللي غيهبطوا لتحت والنقاط اللي غيطلعوا لفوق. النقاط اللي غيبقاو ثابتين ما غنهضروش معاهم. هنايا هذا الرسم هذا ممكن نجاوبوا بهذا الرسم هذا. هاد النقاط اللي مرسومين ما بين A و B هادو اللي بالصفر كيهبطوا vers le bas يعني الا تحركات الموجة نحو اليمين هكا في هذا الاتجاه هذا لاحظوا ان هادو غيهبطوا لتحت وشكون اللي غيطلعوا الفوق هادو غيطلعوا الفوق vers le haut. يمكننا نجاوبوا بهذه الطريقه ويمكننا نجاوبوا كتابه نقولوا les points entre A et B se dirigeront vers le bas et les points entre B et M se dirigeront vers le haut. Quatrièmement, calculer V la célérité de l'onde allant le long de la corde. يعني هنا la célérité هي la vitesse هي la vitesse يعني غنحسبوا la vitesse. العلاقه ديال la vitesse راه كلشي كيعرفها قلنا هي la distance divisée par la durée. هنايا اول حاجه باش نحسبوا la vitesse خصنا نرجعوا لهذا الرسم هذا ديالنا. علاش؟ حيت هما راهم دايرين هنايا المسطره هي اللي غناخذوا بها la distance والوقت راه حنا يمكننا نعرفوه حيت هنايا عارفين هنايا t est égal 0 وهنا عارفين ان كاينه 40 ملي سكوند. اذا العلاقه ديال لا فيتاس هي كما قلناها لونيتي انترناسيونال هي المتر بار سكوند. شنو كتساوي لنا دي على دلتا تي ساشون كو هاد دي خصها تكون اون متر يعني هي لونيتي انترناسيونال و دلتا تي خصها تكون اون سكوند يعني الحاجه اللي ما محولهاش في اليونيتير خصنا نقادوها. اون دي ايت ايغال لا اس ام يعني هنايا في هاد الحاله هذه باش نحسبوا لا فيتاس بهاد لي دوني اللي عندنا خصنا ناخذوا هاد المسافه هذه من اس لا سورس حتى الام حتى لو فرون هذا كيتسمى لو فرون دو لوند يعني الاول ديال الموجه. اي دلتا تي شنو غتكون كتساوي لنا هي تي ام يعني لانستون تي ام موان لانستون تي اس ساشون كو حنا عارفين شنو هي تي ام وشنو هي تي اس. تي ام غتكون هي 40 ملي سكوند حيت حنا قال لك هاد الصوره هذه خديناها في لانستون 40 ملي سكوند هي فين عطاونا والتي اس راه عارفينها هي زيرو صافي هي زيرو يعني هنايا بحال غتجينا 40 ملي سكوند ناقص زيرو يعني هاد التي اس غتحيد. وهنايا هاد اس ام يمكننا ناخذوها من المسطره هي من 0 حتى 2000 حتى 16 يعني غتكون 16 fois 10 à la puissance moins 2 sur 40 ملي سكوند. ضروري قلنا خصنا نحولوها للسكوند فاش غنضربوها في 10 أس ناقص 3 يعني هاد 40 fois 10 à la puissance moins 3. إذا الجواب شنو غيكون هو V كتساوي لنا 4 متر بار سكوند. هادي هي لا فيتاس ولا لا سيليريتي ديالاش ديال هاد لوند هادي 4 mètres par seconde. Deuxième, السؤال الخامس. Pendant quelle durée delta t un point de la corde est-il affecté par le passage? غنعتمدوا باش نجاوب على هذا السؤال على العلاقه ديال لا فيتاس. عندنا لا فيتاس شنو كتساوي لنا لا ديستانس ديفيزي بار لا دوري لا ديستانس على لا دوري. هاد لا ديستانس في هاد الحاله غنرمزوا لها ب ال. علاش؟ حيت حنايا غناخذوا هاد ال هو لا لارجور ديال لا بيرتورباسيون ا ام يعني هاد لا بيرتورباسيون ا ام. شنو بعدا باش تفهموا السؤال هنا قال لك pendant quelle durée delta t un point de la corde est-il affecté par le passage. يعني مثلا هاد بي واحد الوقيته يعني قبل ما توصل لهنا لو سومي يعني القمه واحد الوقيته راه كانت بحال هكا بلاص ام ومن بعد واحد شويه ديال الوقت فين غتولي بلاص
بلاس ا، يعني واحد لو بوين، شاك بوين فاش كيتقاس بالموجه كيبقى واحد المده مقيوس بداك الموجه، يعني كيبقى طالع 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 حتى كيوصل للقمه، وكيبقى عاوتاني هابط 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 حتى كيوصل للبلاصه فين كان في الاول. يعني حنايا شحال ديال الوقت باش النقطه مثلا في هذه النقطه ام هي عاد غتبدا، عاد غتقيسها لوند، عاد غتقيسها الموجه، شحال ديال الوقت باش غتطلع هاد ام حتى توصل لو سومي للقمه وتهبط حتى للبلاصه فين كانت في الاول. صافي، يعني شحال خصها ديال الوقت. اذا غنعتمدوا قلنا على هذه العلاقه، ساشون كو هاد ال هي لا لارجور دو لا بيرتورباسيون. دونك قلنا دلتا تي هنايا غير غنحاولوا نيزوليو دلتا تي بلاس في. دونك دلتا تي كانت هنايا قسمه، الا رجعت لهاد الجهه شنو غتولي ضرب، يعني غتولي الفوق، وفي كانت ضرب، يعني الا رجعت لهاد الجهه غتولي قسمه، يعني غتهبط لتحت. دونك دلتا تي كتساوي لنا ال ديفيزي بار لا فيتاس. Selon la figure, on a L هي AM، يعني المسافة ما بين A و M يمكن لنا نحسبوها، يعني هي M 16، يعني l'abscisse ديال M moins l'abscisse ديال A اللي هو 13. Donc 16 cm moins 13 cm غتجينا 3 cm، يعني la largeur de la perturbation راه هي 3 cm. Et d'après la question 4 on a V كتساوي 4 millisecondes، راه ما بايناش مزيان ولكن 4 ماشي millisecondes، 4 mètres par seconde. Donc, application numérique, شنو غتجينا دلتا تي كتساوي هي la largeur de la perturbation اللي هي 3 fois 10 à la puissance moins 2 divisé par la vitesse اللي هي 4 mètres par seconde. شنو غتجينا نحسبوا كالكولاتريس، شنو غتجينا هي 7.5 ميلي سكوند. صافي، جاتنا بالسكوند ها هي fois 10 à la puissance moins 3 نحولها لميلي سكوند باش نحيدوا هاد 10 à la puissance moins 3. ندوزو للسؤال السادس، à quel instant s'arrête le point M. صافي، هاد لو بوين M هي غتافيكتا دابا، يعني دابا غتقاس بالموجه في هاد اللحظه هادي. شحال ديال الوقت à quel instant، ماشي شحال ديال الوقت، à quel instant غتولي غتحبس، ما غتبقاش مقيوسه بالموجه. مفهوم؟ يعني هي فوقاش غتقاس بالموجه، فوقاش غتافيكتا بالموجه، باش في هاد لا دوري 40 ميلي سكوند، يعني في اين انستون غتوقف. ساهل هاد السؤال هذا. يعني قلنا لو بوين ام كومونس سون موفمون ا لانستون هادي تي تيغال 40 ميلي سكوند، هي دابا غتبدا الحركه ديالها. فوقاش غتوقف اي سولون لا كيسيون 5 اون دلتا تي. يعني شنو هي ديك دلتا تي؟ قلنا هو اللي جاوبنا عليه في السؤال اللي فات، هي 7.5 ميلي سكوند. دونك le point M s'arrête à la date TF، يعني T final. شنو هي T l'instant T، غنزيدو عليها هاد الوقيته هادي اللي حسبنا في السؤال 5 بلس دلتا تي. شنو غتجينا ابليكاسيون نيميريك هي 40 ميلي سكوند بلس 7.5 ميلي سكوند اللي هي 47.5 ميلي سكوند. ندوزو للسؤال السابع، à quel instant l'onde arrive au point N tel que nm est égal 20 cm. دابا حنايا هذيك الصوره اللي كانت عندنا في الاول راه واصل الموجه واصله لحد لو بوين ام اللي هي لو بوين ام كاينه في 16 سنتيمتر 16 سنتيمتر. دابا حنايا السؤال ديالنا قال لك في اين لحظه غتوصل النقطه لواحد لو بوين ان ساشون كو ان بعيدة على ام ب 20 سنتيمتر. صافي، حنا عارفين فوقاش وصلت الام، ولكن بغينا نعرفوها فوقاش توصل الام. كاين دو ميثود هنايا. عندنا لا بروميير ميثود شنو هي؟ اون سي كو في ايت ايغال دي على دلتا تي، يعني ديما غنخدموا بهاد العلاقه ديال لا فيتاس. دونك في كتساوي لنا في هاد الحاله اس ان على دلتا تي. شنو هي اس ان؟ اس ان هي لا ديستانس من لا سورس حتى لو بوين ان. دو في شنو كتساوي لنا؟ هي هاد اس ان لا فيتاس لا ديستانس، يعني المسافه من اس حتى الان. شنو غتكون كتساوي لنا؟ كتساوي لنا المسافه من اس حتى الام والمسافه من ام حتى الان. حنا عارفين ان المسافه من اس من لا سورس حتى الام راه هي 16، راه هذه معروفه، راه عندنا في المعطيات. والمسافه من ام حتى الان هي 20 سنتيمتر، يعني المسافه من اس حتى الان غتكون هي اس ام بلس ام ان. علاش؟ على لانستون تي ان موان لانستون تي اس، ساشون كو تي اس هادي حنا عارفين راه هي زيرو، هي لوريجين اربيترير دو طون، يعني الاصل التواريخ هي زيرو. دونك
تي ان شنو كتساوي لنا في هذه الحاله؟ يعني غنديرو هنايا العزل ديال تي ان شنو غيساوي لنا؟ كيساوي هادشي هنايا، هاد تي ان كانت هنايا قسمه غتولي ضرب، و في كانت ضرب غتولي قسمه. شنو غتبقى لنا؟ تي ان كتساوي لنا اس ام زائد ام ان على في. دو تي ان شنو كتساوي لنا؟ ابليكاسيون نيميريك هي 16 اللي قلت لكم، يعني المسافه ما بين اس و ام زائد 20 المسافه ما بين ام و ان فوا 10 على بويسونس موان 2 باش نحولوها للمتر ديفيزي بار لا فيتاس اللي هي 4 متر بار سكوند. يعني شحال غتخرج لنا؟ لانستون تي ان هي 90 ملي سكوند، يعني في 90 ملي سكوند غتوصل لنا لوند الموجه لو بوين ان اللي بعيد على لا سورس ب 16 سنتيمتر زائد 20 سنتيمتر هي 36 سنتيمتر. دونك دابا ندوزو لا ميثود الثانيه، الطريقه الثانيه اللي ممكن نجاوبوا بها بيان سور حتى هي خصها تخرج لنا 90 ملي سكوند. مزيان، اذا عندنا اون سي كو عاوتاني غنبداو بلا فيتاس كتساوي لنا لا ديستانس على دلتا تي. دونك في شنو كتساوي لنا؟ ام ان على دلتا تي. دونك في كتساوي لنا ام ان على تي ان موان تي ام. يعني هنايا ما غنخدموا في هذه الطريقه هذه، ما غنخدموش هاد تي اس و اس ام، يعني ما غنرجعوش لا سورس، غنبقاو خدامين غير ما بين ام و ان. وبيان سور غنحتاجوا لا فيتاس حيت لا فيتاس ديال لوند راه ما كتبدلش. دونك دو في ايت ايغال ام ان على تي ان موان تي ام، ديما لانستون الكبيره ناقص لانستون الصغيره. دونك تي ان شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ام ان على في بلس تي ام. مزيان، دو تي ان شنو كتساوي؟ هي 20. حنا عارفين المسافه ما بين ان و ام هي 20 سنتيمتر، دونك هي 20 في 10 اس ناقص 2 على في اللي حتى هي عارفينها بلس 40 فوا 10 على بويسونس موان 2. هذه هي تي ام، يعني لانستون تي ام ديجا عطاوها لنا في الاول في المعطيات هي 40 ملي سكوند. دونك تي شنو كتساوي لنا؟ تي ان هي 9 في 10 اس ناقص 2 سكوند اللي هي 90 ملي سكوند. دونك خرجوا لنا بحال. مزيان. السؤال الثامن، représenter graphiquement l'aspect de la corde à l'instant t' est égal 10 millisecondes. Pour le faire, il faut tout d'abord calculer la distance d كتساوي لنا sp parcourue par l'onde pendant la durée t' est égal 10 millisecondes. هنايا دابا في عوض ما يسولك مباشره ويقول لك حسب لي لا ديستانس ما بين اس و بي، كيعطيها لك بهذه الطريقه هذه، كيقول لك représenter graphiquement l'aspect de la corde، يعني الشكل د لا كورد وفين غتكون بالضبط à l'instant t' est égal 10 millisecondes. يعني باش تحسبها ضروري خصك بعدا تحسب شي شويه، تستعمل شويه ديال الحساب باش نعرفوا المسافه اس بي، يعني المسافه ما بين لا سورس و لو بوين بي صافي اللي غتكون وصلت له لوند في 10 مليسكوند، وعادي يمكننا نرسموا ديك الساعه. دونك قلنا في ايكال دي على دلتا تي. في هذه الحاله دي عندنا هي اس بي، يعني المسافه ما بين لا سورس اس و ان بوين بي على دلتا تي. في هذه الحاله عندنا هي تي بريم موان تي اس. تي اس ديما هي 0، دونك هي 10 مليسكوند غتخرج لنا. دونك اس بي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي في فوا تي بريم، هنا كانت خصها تكون تي بريم اللي هي 10 ملي سكوند. دونك عندنا اس بي كتساوي 4 في 10 اس ناقص 3. هاد 4 شنو هي؟ 4 متر بار سكوند لا فيتاس، وهاد 10 شنو هي هادي ديال تي بريم في 10 اس ناقص 3 باش حولناها للسكوند. دونك شنو غتجينا؟ اس بي كتساوي لنا 4 في 10 اس ناقص 2 متر. بيان سور حنا ما يمكنناش نخليوها بالمتر حيت صغيره بزاف، ما يمكنناش باش نسهلوا علينا خصنا نحولوها للسنتيمتر. شنو غتولي لنا؟ اس بي كتساوي 4 سنتيمتر. دونك دابا يمكن لنا نرسمو l'aspect de la corde في l'instant t' est égal 10 millisecondes. le front de l'onde P هذا هو لو فرون ديما هو المقدمه، يعني المقدمه ولا الجبهه، يعني الترجمه الحرفيه ديال الفرون هي الجبهه ديال لوند، يعني المقدمه هذيك النقطه الاولى. يعني لو فرون دو لوند P est à la distance de 4 cm à la queue de l'onde et à la distance d' ديال d moins L de 1 cm. دونك هذا هو لاسبي، يعني لو فرون جاينا في 4 سنتيمتر، ولكن حنا عارفين ديجا حسبنا لا لارجور ديال هادي جاتنا هي 3 سنتيمتر، يعني غنرسموا هاد الموجه وغنديروا لها لا لارجور ديال
3 سنتيمتر، يعني لا كو يعني التالي الآخر، يعني الذيل ديال الموجة غيكون بعيد على لو فرون ب 3 سنتيمتر. هو اللي حسبناه في واحد السؤال جو بونس الخامس ولا الرابع. يعني غيكون هنايا وعاد غتبقى لنا سنتيمتر باش غيبقى لا سورس. هنايا هاد الدي على كو غتكون هنايا 3 جو بونس 3 سنتيمتر. هذا آخر سؤال اللي هو déterminer parmi les propositions suivantes là où les relations entre l'élongation du point M et celle de la source S. يعني عطاونا هاد proposition الأولى والثانية والثالثة، حنا خصنا نختاروا اللي صحاح، اللي صحاحين فيهم. إذا هنايا باش نشرحوا هاد السؤال عندنا هنايا النقطة S لا سورس، وعندنا النقطة M يعني فين وصلت لوند، يعني لوند وصلتنا للنقطة M. مزيان. إلا عطينا سمينا هذه هي تي، إلا سمينا هذه هي لانستون تي في اس يعني في لا سورس، شنو غتكون هذه؟ وهاد طو غتكون هي لو غوتار، يعني هي المدة الزمنية اللي قطعها الموجة باش تمشي من اس حتى الام. دونك شنو غتكون لانستون ديال ام؟ هي تي يعني الاصل، يعني لانستون ديال لا سورس بلس هذاك الوقت اللي خداتو باش وصلتنا للنقطه ام. مثلا الا كانت انطلقات هنايا في 9 ودارت لنا 2 دقائق، يعني هنايا غتوصلنا ل 9 و2 دقائق. انطلقات في 8 ودارت نص ساعه، غتوصلنا هنايا في 8 زائد نص ساعه اللي هي 8 ونص. دونك هنايا y s en fonction du temps شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا y m تي زائد طو. إلا دابا درنا العكس، حددنا أن لانستون تي هي لو بوين ام، دونك وهاد الوقت من ما بين ام و اس هو طو. شنو غيكون هنايا لانستون؟ غتكون هي تي ناقص طو، تي ناقص طو. دونك العلاقة شنو غتكون؟ غتكون y m en fonction du temps y m شنو كتساوي لنا y s تي موان طو. يعني شنو هما لي بروبوزيسيون هنا اللي صحاح؟ هما هاد 2 و 3.